السلام. شلونكم، شو اخباركم؟ رجعت وياكم بعد فترة طويلة من الانقطاع. احزروا هسه احنا وين وبيا مكان. طبعا رجعت للعراق، بغدادنا الحبيب. هاي هنا حديقة الامة، بعد ورا ما سووها. انا شفتها باليوتيوب، بس بالحقيقة هواية احلى صايرة. عذرونا على الانقطاع طبعا بسبب الظروف اللي صارت وياي. ان شاء الله نبدي نصور لكم فيديوهات جديدة ببغدادنا الحبيبة. بعد اللي عايش خارج العراق يتابعنا داخل العراق، احنا راح نصور لكم فيديوهات، واللي ببغداد يشوف فيديوهاتنا القديمة اللي كانت بتركيا. وان شاء الله فترة همين وارد ارجع لتركيا، شوف شلون ترهم الاحداث، وان شاء الله خير. فور الراقصه مسوين هنا همين. طبعا الساعة هسه بال6 الفجر، ماكو احد مثل ما تشوفون. الساعة 6 الفجر طلعنا، والله هيجي قلت اصور لكم فيديو تشوفون اجواء بغداد بال6 الفجر. طبعا دنيا ضباب همين مثل ما تشوفون، بس هاي النافوره واقفة هسه، ما اعرف شنو السبب. يمكن ما يشغلوها هسه، شغلوها بس يمكن قبل 12 ويوقفوها. هاي هناك جسر همين. هسه ان شاء الله ارجع اصور لكم فيديوهات كاملة عن يعني جولات، شلون اسوي لكم جولات بمناطق حلوة ان شاء الله ومناطق راقية، وبغداد ان شاء الله كلها راقية وحلوه. انتظرونا فيديوهات جديدة من قناة العراق بتركيا. لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل جديد. مع السلامة.